الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله على توفيقه وإحسانه، والشكر له على وافر عطائه وامتنانه. الحمد لله الذي هدانا للإسلام ووفقنا للصيام والقيام. الحمد لله المبدئ المعين للعرش المجيد، العفو الغفور الغني الحميد، فعال لما يريد. من هداه فهو السعيد، ومن أضله فهو الطريق. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.